ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير كتير كتير، بقالي كتير ما نزلتلكوش فيديوهات. ان شاء الله بقى فيديو النهارده كده هنجهز خلاص لعيد الاضحى على الابواب. كل سنه وانتم طيبين. هنعمل مع بعض احلى صينيه مشكل بقى للناس الاكيله اللي بتحب الحلويات بقى بتاع المذبح. هنعملها مع بعض كده، تعمليها اول فطار اول يوم العيد ان شاء الله باذن الله. كل سنه وانتم طيبين وبالف خير يا رب. طبعا انا هجيب معاكم صينيه كبيره كده تجهزيها، وتحطي بس شويه زيت صغيرين، حوالي معلقتين زيت. وبعد كده الحته الدهنه دي طبعا انت بتقطعيها من عند الجزار. وتقطعيها كده وتستني بس لما لونها يكون اللون الذهبي كده، وبعدين تنزلي بقى بالبصل. ونخلي البصلايه تدبل معانا كده، ما تسيبهاش تحمر منك او تتحرق، لا هتدبل بس حاجه بسيطه زي ما هتشوفوها معايا دلوقتي. طبعا انا جبت بقى لحمه على كبده بلدي على كبده جملي. لو انت الجزار عندك بيذبح يعني جملي، بتجيبي منه كبده جملي، بتبقى جميله جدا ومفيده حلوه قوي. وجبت كلاوي وجبت قلوب. طبعا هو قطعها لي كلها وجهزها لي وهوريها لكم دلوقتي، هي زي ما انتم شايفينها كده. ديت اللحمه هو مقطعها لي زي ما انتم شايفين كده. وبرده دي الطبق ده بقى مشكل كبده بلدي على جملي على كلاوي على قلب، يعني كل حاجة. طبعا البصلاية دبلت زي ما انتوا شايفينها كده، يعني ما سبتهاش احمرت خالص، يعني تدبل بس حاجة بسيطة. بعد كده اول حاجة هتنزلي بيها اللحمة، هنسيبها مع بعض شوية تغير اللون بتاعها. مش هننزل خالص بالكبد والكلاوي ولا القلوب دلوقتي خالص. معلش بس عشان ماسكة التليفون بايد وبصور بايد. فطبعا بقى كده هغطي عليها، هسيبها شوية كده تستوي حاجة بسيطة وهرجع لكم تاني. طبعا ده بقى احلى طبق كده حلويات هتعمليه باسهل طريقة. بجد بجد احلى اكلة تفطري بيها الصبح في العيد ان شاء الله باذن الله في عيد الاضحى. جميل جدا وهيعجبكم، وبطريقته جميلة جدا مفيش احلى من كده. طبعا خلاص بصوا بقى اللحمة كده لونها اتغير كده معايا اهو زي ما انتوا شايفين. اقلبها كده كويس جدا. عايزه اقول لكم بقى الريحه كانت خطيره، الريحه جميله جدا. ولسه بقى في الاخر لما تشوفوا شكل الطبق يعني يتاكل اكل كده يفتح النفس. هسيبها كمان بس حاجه بسيطه بس كده، وبعدين هنزل بقى كده بصوا بالكبده بقى وكل حاجه زي ما انا قلت لكم بقى. الطبق المشكل بتاعنا ده اهو. هغطي برضو عليها كده على ما تاخد لون كده وتغير. وانا كل ده ما نزلتش بالبهارات، مش هحط البهارات دلوقتي خالص. طبق بقى مشكل كده كبدة كلاوي قلب، مفيش احلى من كده ولا اطعم من كده. ناكلها كده اول يوم العيد ان شاء الله باذن الله. اهو بصوا كده خلاص بقى هبتدي اقلبها واروح حاطه بقى البهارات بتاعتي زي ما هحط بقى ايه كزبره، معلقه كزبره، معلقه فلفل اسود، معلقه كمون، معلقه ملح. طبعا انت بتظبطي الملح بقى طبعا على حسب ما تحبي. هحط برضو شوية بهارات اللي هي السبع بهارات اللي هي بهارات اللحمة، وعليها برضو ورق لورا وحبهان مطحونين بتدي طعم حلو جدا، حلو اوي هتعجبكم. وبرضو حطي معلقة خل بتدي تيست جميل جدا وطعم حلو اوي هتعجبكم. ولو عندك برضو البهارات اللي هي بتاعت الكبدة اللي هي بتنباع في السوبر ماركت ديت، هاتيها حطي منها معلقة بجد هتعجبكم جدا. وحطيت برضو بصوا يعني شوية صغيرين خالص من القرفة. القرفة جميلة جدا وبتدي طعم حلو قوي. كل دي البهارات اهي قدامكم اللي انا بحطها اللي انا قلتلكوا عليها دلوقتي، والكزبرة طبعا بتدي طعم حلو قوي. بس كده هي دي البهارات اللي انا حطيتها. هبتدي بقى اقلب كله مع بعضه. هقلبها بقى كويس جدا وبعد كده هغطي عليها هسيبها بس حاجة بسيطة وهوريها لكم دلوقتي.
طبعا بقى زي ما قلتلكوا كده الطبق ده يعني اساسي بيبقى اول يوم العيد. عايزه برضو تحطي معاه سجق، عايزه تحطي برضو لحمه مفرومه اعمليها مدوره كده زي الكفته كده وتحطيها، بتبقى صينيه زي بتاعه المذبح بالظبط، صينيه سمين يعني تستاهل بقكم، بتبقى حلوه جدا. بس برضو لو انتي حابه تعمليها كده بتبقى جميله برضو حلوه قوي. بس كده خلاص هي كده استوت معايا. عايزه اقول لكم بقى الريحه كانت خطيره والله بجد، كانت الريحه قلبة الدنيا زي ما انتم شايفين كده، وكانت طعمها تحفه يعني. وحطيت بقى كده، جبت كده ربطتين جرجير كده قطعتهم في الطبق. عايزه اقول لكم بقى تاكليها مع الجرجير كده حاجه روعه، هوريها لكم دلوقتي شكلها عامل ازاي. بجد بجد يعني اتاكلت اكل كده بجد تحفه. كده خلاص بصوا شايفين الجمال، كده استوت معايا خلاص وبقت جاهزة للتقديم. زي ما انتوا شايفين كده خلاص كده بقى انا طفيت عليها. وطبعا بقى جبت جنبها كده طبق مخلل حلو كده يستاهل بقكم، وجبت عيش احنا بنحب ناكلها يعني بالعيش اهو زي ما انتوا شايفين كده. وجبت بقى الطبق التقديم وحطيت كده، قطعت الجرجير اللي انا جايباه صابح وزي الفل بصوا اهوت. ورحت بقى ايه حطاها كده مقدماها في الطبق. مش قادرة اوصف لكم والله بجد طعمها كان عامل ازاي، طعمها جميل جدا، ويعني مفيش احلى ولا انضف ولا احلى من كده. تاكليها بقى كده بالجرجير على طول طعمها خرافة، جربوها بجد هتعجبكم جدا. احلى طبق حلويات هتعمليه باسهل طريقة، وبصوا ما خدش مننا وقت خالص وما خدش مننا مجهود. يعني طبق جميل جدا يعني، حلويات العيد بجد يعني حاجة حلوة جدا. يا رب بقى كده يكون الفيديو عجبكم واكون عند حسن ظنكم. ما تنسوش بقى تدعموني كده بلايك حلو كده منكم وكومنت حلو كده منكم، وان شاء الله استنوني فيديوهات تانية كتير. وكل سنة وانتم طيبين وبألف خير يا رب. وبصوا بقى عايزة اقول لكم الطبق كده انا جوعت تاني والله وانا بمنتج معاكم الفيديو. بجد انا عايزة اقول مش عايزة اوصف لكم طعمه كان عامل ازاي، بجد تحفة. اهو بصوا زي ما انتم شايفين كده بقى، والجرجير بقى شايفين الجرجير جميل ازاي، والمخلل بقى والعيش، وكنا جايبين بقى كده حاجة ساقعة بقى كده، أكلة جميلة جدا. يلا بقى جهزي كده للعيد واعمليها بقى، خليها كده اعمليها ان شاء الله في فطار اول يوم العيد بجد هتعجبكم. كل سنة وانتم طيبين. يلا ما تنسوش بقى اللايك واشتراك للقناة عشان يوصل لكم كل جديد. مع السلامة.